Hello friends around the world and welcome again to another video where I speak only Darija. You like it last time, so I decided to continue on advanced videos. And السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا la trousse ديالي شنو فيها، la trousse ديال الميك اب، حيت سولتوني قلتوا لي ندير لكم شي حاجة على الميك اب what in my bag. But هذه ماشي bag، هذه غير la trousse صغيره، هذاك ديال الميك اب. غادي نحلوها مع بعضياتنا وغادي نشوفوا ما فيها زعما شي حاجه اصلا، زعما ماشي شي وحده expert في الميك اب ولا شي حاجه. المهم fond de teint وهذا les cernes ديال العينين، تحت العينين. اصلا ثلاث ما تنعرفو مزيان. المهم ما تضحكوش. صافي. المهم عندنا شي couleurs، او ما les couleurs just العينين، les couleurs ديالهم فين ما بغيتو. المهم هادي قديمه، خصني اصلا نرميها. وهادي غير ديال حنا كنقولوا مثلا français ولا نقولوا مثلا les yeux، حنا نقدروا نهضروا français اصلا، français في المغرب، بحيث شي حوايج اللي ما كاينش اصلا، مثلا كيفاش نقولوهم بالدارجه، يعني استغفر الله العظيم. صافي، rouge à lèvres ولا العكر بالدارجه. خلاص، هذا تا هو ف la trousse، ولكن المهم كي سميتو مزيل العرق. وعندي شي تويشيات، شي لعيبات اخرين. صافي، هذا غير ديال الرموش. هذا قلم ديال العين ترسم العين، هذا باش كنرسمو الحاجب. المهم علينا، هذه فيها واحد اللعيبة حتى هي باش تصايب، الا بغيتي تصايب هذيك الدخل ديال العين. وصافي خلاص، هادشي هو اللي عندي في la trousse ديالي. ها نتوما تتشوفوها خاويه، هذه اصلا غير العقيق اليد كنت حطيتو تما وصافي. هذا تا هو عقيق، تا واحد اللعيبات، واحد التوشيات فيها لداخل. هذه زعما ديال الارض. هادشي اللي كاين. هانتوما la trousse خاوية ما فيها والو. صافي، وغادي نردو فيها كلشي هادشي اللي جبدنا منها.